السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة خولة الرباطية. اليوم ان شاء الله هنقدم لكم وصفة القرص اللي كيجي خفيف بالخلطة السحرية اللي هي السر ديالو اللي كتخليه كيبقى رطب لمدة ايام بدون ما تحتفظوا به في المجمد. كيجي صراحة ناجح ولذيذ. كنتمنى الوصفة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم بعد هذا الغياب الطويل صراحة اللي غبت على القناة. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم حيت انا بغيت نقدم لكم اليوم شي حاجة يومية تقدموها هكا للاطفال ديالكم الكوتي وحتى ليكم. علاش لا؟ لانه كيبقى رطب وخفيف، يكفي انكم غير تسخنوه. ما نطولش عليكم، نخليكم مع الطريقه والمقادير. على بركه الله. كمقادير كنحتاجوا 2 بيضات وكأس الا ربع من الزيت، ثم كأسين من الحليب اللي كيبقى على حساب الطحين، كميه ديال الطحين. انا صراحه هنا ضاعفت المقادير، غنخلي لكم نفس المقادير في صندوق الوصف اللي فيهم غير بيضه وحده وربع كأس من الزيت الى اخره. ثم كنحتاجوا الخميره الحلويات، 2 من الخميره الحلويات بوزن 15 غرام. ثم كنحتاجوا كأس من السكر الخشن. هنا الصراحه غير نسيت ودرت نصف الكميه نيده، وملعقه صغيره من الملح، ثم ملعقتين كبيرتين من الزبده، وملعقه كبيره من الخميره الفوريه. بالنسبه للتنسيم كيبقى اختياري، انا حبيت انني نسمهم بالنافع وحبه حلاوه اللي كيتعطيهم الصراحه واحد الطعم يعني كيروق ليا. كيف ممكن انكم غير تنسموهم بالفانيلا فقط. عندي هنا ربع كأس من الماء الزهر اللي حتى هو كيبقى اختياري، ممكن تستغناو عليه. هادو بالنسبه للمقادير ديال الكريسات. اما بالنسبه للخلطه اليابانيه، هي كأس مخلط بين الحليب والماء وملعقتين كبيرتين من الطحين. هاد الطريقه اللي هنشارك معكم هي طريقه يابانيه كيستعملوها باش هكا تيجيكم العجين ديالكم طري ومفشفش وكيبقى مده ايام خارج المجمد. كيف ممكن هذه الخلطه تستعملوها في الخبز، تستعملوها في المسمن، تستعملوها في البريوش، تستعملوها في اي حاجه حبيتوها. كيبقى العجين ديالكم رطب لمده ايام. على بركه الله غناخذوا الحليب ثم هنمزجوه مع الطحين بملعقه خشبيه. هنا حبيت انني نستعمل مقلاة باش هكا يسهل عليا التحريك وما يتكتلش ليا. مع التحريك المستمر باش ما يتكتلش لكم الخليط على نار متوسطه. كنتبقاو نحركوا حتى يعقد لينا الخليط. كيف ما كتلاحظوا ما تغفلوش عليه باش هكا ما يتحرقش لكم. كيف كتلاحظوا من بعد ما عقد ليا الخليط بهذا الشكل هنزولو من على النار وندوزو نحضروا العجين مع بعض. بالنسبه للكميه ديال الدقيق اللي استعملت هي كيلو من الدقيق الابيض. ممكن تنقصوا الكميه وتستعملوا فقط غير النصف. انا الان هنا استعملت العجانه، ممكن انكم تستعملوا غير يديكم. هنوضعوا جميع المكونات مع بعضياتها اللي ذكرت. ما توضعوش فقط غير الزبده، فقط غير الزبده حتى يتعجن لنا العجين شويه. عاد ممكن تضيفوها. الان كنضيف الخليط السحري من بعد ما برد شويه، ما تضيفوش وهو سخون. كنعجنوا المكونات كلها بالحليب اللي كيبقى كيف قلت على حساب الكميه ديال الدقيق اللي استعملته. غنخلي العجين يتعجن لمده ديال 5 دقائق وهو كيتعجن. عاد نتوما كتراقبوا القوام ديال العجين، يعني ما تضيفوش السوائل دفعه واحده. ديما راقبوا القوام ديال العجينه. الا خص عاد ممكن تزيدوا باش هكا ما تحتاجوش انكم يعني تضيفوا الطحين. معكم غير واحد الاضافه اللي هي نيدو اولا الحليب بودره اللي كيعطي واحد المذاق، واحد الطراوه. يعني كيبقى فقط اختياري. انا كنحبو في المعجنات، نستعملو في الكرز، في البريوش. يعني كيبقى فقط اختياري كاضافه. يعني استعملت الحليب، انا فقط كنحب انني نضيفه. يعني ماشي مفروض ما عطيتوش لكم في المقادير لانه ماشي شي حاجه اللي اساسيه. من بعد ما مرت 5 دقائق كنضيف الزبده اللي بدرجه حراره الغرفه. ضروري ناكد انها تكون بدرجه حراره الغرفه. تكونوا يعني جبدتوها من قبل. هنضيف كمنسمات، هنضيف النافع وحبه حلاوه، ملعقه كبيره ملعقه كبيره. كيف ممكن انكم تستعملوا فقط الفانيلا، فقط تستعملوها في المرحله الاولى ديال المكونات. كنعجنوا العجين جيدا. القوام كيكون ثقيل شي شويه، يعني بحال ديال ثقيل على ديال السفنج. ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش خفيفه بزاف، يعني خاصها تكون غير كتلصق في اليدين. كيف القوام يعني شارح راسو، الفيديو شارح راسو، عفوا يعني القوام باين.
كنغطيوها وكنخليوها في مكان دافئ. بما انه الان الجو بارد، يعني ممكن انكم تشعلوا الفرن غير سخن شي شويه باش هكا تسرعوا عمليه ديال التخمير. وضروري انها تخمر جيدا. السر هو الاختمار، يعني تعطيوها الوقت الكافي. يعني هكا توجدوها في الصباح، عاد ممكن يعني هكا حتى تختمر لكم جيدا، وعاد ديك الساعات ممكن يعني تخدموا بها. نخرجوا الهواء من العجين بمساعده الزيت. كندهنوا سطح العمل، كنوضعوا العجين باش نشكلوا الكريات. كندهنوا اليدين بالزيت باش هكا ما تلصقش معكم، وكنشكلوا الكريات متوسطه الحجم. هكا كنستمر حتى كنكمل العجين اللي عندي على سطح كيف قلت مدهون. كنغطيو الكريات بالبلاستيك الغذائي هكا حتى كيرتاحوا، وعاد كنبسطوهم كيكونوا مطلوقين معكم في الخدمه. كنبسطوهم على سطح العمل وكنوضعوهم مباشره في لاطه الفرن. هنا كنعاود نبسطهم في اللاطه، وكنخليهم يخمروا في مكان دافئ. كيف دائما كنقول لكم، ممكن انكم تسخنوا الفرن وتطفيو عليه هكا يعني تيخمروا لكم بسرعه. عاد ممكن تدخلوهم، خاصهم يخمروا مزيان باش هكا كيجيكم خفاف ومشفشين. الا ما خمروش لكم في هذه المرحله ما هيجيوكمش زوينين، ويقدر ما يتنفخوش لكم في الفرن. ما كيخمروا كندهنوهم بقطرات من ماء الزهر مع صفار بيضاء وقهوه سريعه الذوبان. ممكن تعوضوا ماء الزهر بالحليب او الخل. ثم كنرشهم يعني بالسمسم اي الجنجلان. كندخلهم الفرن اللي مسخن من قبل، ما يكونش سخون بزاف. اللي عنده الفرن الكهربائي ديروه على درجه ديال 170 حتى ل 165 درجه. اما بالنسبه للفرن الغازي كذلك ما تسخنوش الفرن بزاف. الوقت اللي تدهنوا الكريسات ديالكم عاد ممكن انكم تشعلوا الفرن باش هكا ما يطرطقوش لكم في الفرن. على نار تكون متوسطه، دخلوهم يتحمروا من الاسفل. عاد ممكن انكم تشعلوا لهم من الفوق على نار هادئه. تنقصوا النار الى زعما شعلتوا لهم الفوق، تنقصوا النار لانهم دغيا كيتحمروا من الفوق. وهذه هي النتيجه ديال الكريسات ديالنا. كيف كتلاحظوا انهم اسفنجيين ورطبين خفاف، والاهم انهم لذاذ بزاف. المذاق ديالهم كيهبل الصراحه، خصوصا انهم بالمنسمات. هنقطع معكم وحده باش هكا تشوفوا كيف دايرين من الداخل، مخرجين ومتقبين. هذا دليل على ان العجين ناجح 100%. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم وتجربوها كما العاده. واللي اول مره كيزور القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. وديروا جيم وما تبخلوش عليا بارائكم واقتراحاتكم اللي كتهمني دائما. الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله.